هي وقفي شوي، شو حكيتي مع عدنان بيك؟ ليش مهتمة باللي حكيناه كل هالقد؟ حاطة عينك على عدنان بيك؟ وليش لا بالله؟ طلعي فيني، رح تتعاملي مع عدنان بيك باحترام، اصحك تتعاملي معه بوقاحة مثل ما تعاملتي معي. بكرة أو بعده بصير كل شيء. ممكن يكون في مشروع زواج بيني وبينه. عم يهتم فيني كتير، عم تفهمي؟ بشفق عليكي. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum. ما طولتوا، ليش رجعتوا بكي؟ بردنا، مراد لازم ينام. يلا مراد خليني نايمك. لا تعامليني وكأني بيبي، عم اتضايق. شكرا لكم على كل شيء، تصبحوا على خير. وانت بخير. خير ان شاء الله. تصبحوا على خير جميعا. وانت من اهله. انتو من اهله. ايه كيف كان؟ ما قدرنا نشوف مثل الخلق، بالناظور بس وعن بعيد، بس كتير كان حلو، الكل كانوا مبسوطين وعم يضحكوا. نهال شافت مهند بيك وهو عم يرقص مع بنت، أنا ما شفته. وشو بها الآنسة لميس؟ ليش كانت مزعوجة؟ ما بعرف، ما هي السبب برجعتنا لهون. خلونا نرجع، هلا حدا بيشوفنا مو حلوة بحقنا. أنا رح نام، تصبحوا على خير. أنت من أهله. لا الخير. ما رح نخبر عدنان بيك إنه رحنا لهنيك، اوعكم تغلطوا قدامه. نهال بتقله. تصبح على خير. وانتي بخير. تصبح على خير عمو. لوين رايح؟ رايح اسهر مع رفقاتي، تأخرت عليهم، صار لي زمان ما شفتهم. لا تتأخر يا ابني. تصبح على خير يا بيك. وانت بخير. عم اتذكر صوتك وبس، صوتك وبس. بابا. حبيبتي لسه ما نمتي؟ كنت عم بستناك. كيف كانت السهرة؟ منيحة. مليت مو هيك؟ أكيد ما انبسطت من دوننا. أنا ما رح أتزوج أبداً، رح نكون مع بعضنا دائماً. ليش هيك عم تحكي؟ ما بدك يعني أشوفك عروس؟ لا. ما بيصير، لازم تتزوجي. ما رح تحبي تضلي لوحدك. الوحدة بتعذب. رح يكون حدك اللي بتحبيه. بكرة منشوف. أنا رايحة أنام، تصبح على خير. وأنت بخير يا حبيبتي. رح تتعاملي مع عدنان بيك باحترام، اصحك تتعاملي معه بوقاحة مثل ما تعاملتي معي. بكرة أو بعده بصير كل شيء. ممكن يكون في مشروع زواج بيني وبينه، عم يهتم فيني كتير، عم تفهمي؟ صباح الخير. وينو بابا؟ مانو بالمشغل؟ عدنان بيك طلع بكير. لوين راح؟ ما بعرف. سمر ما فاقت؟ طلعت من بكير. عم اتذكر صوتك وبس، صوتك وبس. كنت حاسة إنك رح تجي. وأنا كمان. اليوم إجيت بس لشوفك. وأنا. حديثنا ما كفيناه امبارح. بنكفي. امبارح لأول مرة بنام مرتاحة. بعد ما حكيت معك حسيت بهم راح عن صدري. من زمان كتير ما حكيت بصراحة مع حدا. يعني عم فكر، عم فكر فيكي. كتير غريب، كأني رجعت شباب من أول وجديد. من زمان حابب أحكي معك. عم فكر فيكي كتير. صار لي فترة منيحة وأنا عم بحاول أحكي معك. صاير مثل المجنون. عشقتك بكل معنى الكلمة. يمكن ما إلي حق. عم تضحكي علي مو هيك؟ عم ابتسم لأني مبسوطة. سمر، أنا متأكد من مشاعري. كنت نسيان إني عايش وإجيتي أنتي. حابب كفي حياتي معك يا سمر، هيك حابب، طبعا إذا بتسمحي لي. بتوافقي تتزوجيني يا سمر؟